في قهوة على المفرق، في موقدة وفي نار، نبقى أنا وحبيبي نفرشها بالأسرار. جيت لقيت فيها عشاق اتنين صغار، قعدوا على ما قعدنا سرقوا منا المشوار. فيروز رسالة حب من كوكب آخر. بعمري ما لقيت السلام إلا بصوتك بكل الحالات، بين الدمعة والابتسامة. صوتك فوق كل شي بيسمعوا الطير والشجر قبل البشر. العمر مشوار يا رفيقة هالعمر. الليلة القمر عم يحتفل بجارته ونجوم بسفيرتها. فيروز 81 عام، كل عام وانت قطعة السكر بحياتنا، كل عام وانت سيدة الأزمنة والأمكنة. أصدقائي، فنجان قهوة وأغنية لفيروز هي كل شي منحتاجه لصباح جميل ومساء أجمل. فيروز منحبك لتخلص الدنيا.